أهلا بيكم مع فيلم جديد. بيبدأ فيلمنا مع الشخص ده واللي كان بيتحرك جوه المطار مع مجموعة من الزومبي، وكانوا طبعا مش بيهاجموه لأنه كان زومبي زيهم، وكان لسه عنده مشاعر وأفكار زيه زي أي إنسان عادي. وكان اسمه في الفيلم وده لأنه ما كانش قادر يفتكر غير الحرف الأول من اسمه، وطبعا ما كانش قادر يفتكر عيلته أو وظيفته أو أي حاجة عن حياته قبل ما يتحول لزومبي، لكن بيقدر يفتكر اللحظات الأخيرة ليه قبل ما يتحول، والناس اللي شافهم في المطار وتحولوا دلوقتي هم كمان لكائنات زومبي. وبنعرف إن كان في كائنات زومبي شريرة، وده لأن حصل لهم تطور. الزومبي الأشرار دول كانوا بيقولوا عليهم بونيز، وده لأنهم فقدوا كل مشاعرهم وما عندهمش أي إحساس أو رحمة. وبنعرف إن كان بيكرههم وما كانش عايز يبقى زيهم، ويمكن كمان كان عايز يرجع لحياته القديمة ويكون بني آدم مرة تانية. وكان بيعيش جوه طيارة، وكان بيقضي معظم وقته في إنه يسمع موسيقى، وكان ليه صديق في المطار واسمه وكان زومبي زيه، وكان التفاهم ما بينهم بالنظرات وساعات بالهمهمة. وفي يوم من الأيام بيخرج في وسط مجموعة من الزومبي، وكانوا في طريقهم للمدينة في رحلة للبحث عن الطعام واللي كان طبعا بشر. وعلى الرغم من مشاعره وذكرياته ما كانش بيقدر يقاوم إحساسه بالجوع أو مقاومة إنه ياكل بني آدم. وبنشوف بعد كده إن كان في جدار فاصل بين عالم البشر وعالم الزومبي، وبيعيش البشر ورا السور اللي كان بيحميهم من الزومبي. وكان في مجموعة من البشر بنعرف منهم جولي ونورا وبيري بيتم تكليفهم بإنهم يدوروا على الحاجات اللي ناقصاهم زي الأكل والأدوية والمية، وبيخرجوا النهاردة عشان يدوروا على الأدوية اللي محتاجينها جوا مستشفى المدينة. وقبل ما يخرجوا من الجدار بيكلمهم العقيد جريجو اللي بنعرف إنه أبو جولي، وبيطلب منهم إنهم يخلوا بالهم من الزومبي ويرجعوا بسرعة. وبيكلمهم عن الزومبي الشرير وبيقول لهم إنه زومبي سريع ومؤذي ولازم يبعدوا عن مواجهته. وبيخرجوا فعلا للمدينة وكان معاهم أسلحة. أما مجموعة الزومبي اللي كان من ضمنها فبيشموا ريحة بني آدمين الأكل المفضل ليهم، وبيمشوا في اتجاه الريحة وبيوصلوا للمستشفى اللي كان فيها جولي وبيري، وكانوا بيجمعوا الأدوية اللي محتاجينها. وبتسمع نورا صوت كركبة ودوشة بره المكان، وبتقول جولي إنهم لازم يخرجوا من المكان في أسرع وقت، لكن بيري بيرفض وبيقول إن عندهم مهمة ولازم تكمل. لكن مخلوقات الزومبي بتوصل بسرعة وبتهاجمهم، وبتدور معركة بين البشر والزومبي. وبيشوف جولي وبيقع في حبها من النظرة الأولى، وكانت جولي مشغولة بإنها تخلص على أصحابه من الزومبي. وبيقوم وبيمشي في اتجاهها، لكن بيري بيوقفه وبيحاول إنه يضربه بالنار. وهنا بيهاجمه عشان يقع في الأرض وبيعضه عشان يخلص عليه، وبعدها بيبدأ في إنه ياكل دماغه. ولما بيعمل كده بيشوف كل ذكرياته واللحظات اللي مر بيها، وبيحس بإحساس غريب وجميل في نفس الوقت. وكان بيتمنى إنه يرجع يعيش بني آدم مرة تانية. وبيشوف جولي في ذكريات الشخص اللي قتله، اللي بعد كده بيحتفظ بالجزء اللي باقي من دماغه جوه جيبه. ولما بيخلص بيحاول إنه يقرب من جولي اللي كانت خايفة منه وكانت حاسة إن حياتها خلاص هتنتهي. لكن بيشوف زومبي تاني كان بيقرب من جولي وبيغطيها بالدم اللي كان في إيديه عشان محدش يقرب منها. بعد كده بياخدها للمكان اللي كان بيعيش فيه جوه الطيارة، وما كانش قدامها حل تاني غير إنها تسمع كلامه. في الوقت اللي بتعيش فيه نورا اللي كانت مستخبية وكانت بتشوف كل ده لكن مش بتقدر تنطق بكلمة بسبب خوفها. وبتمشي جولي من غير ما يقرب منها أي زومبي بعد اللي عمله اللي لما بيلاحظ إن جولي كانت بتبكي وخايفة منه بيمشي وبيسيبها عشان ما تخافش. وعشان يعرفها أكتر بياكل جزء تاني من دماغ بيري عشان يشوف ذكرياته عنها، وبيشوفها وكانت في مطعم هي وبيري. وبيعرف كمان من الذكريات دي إن أبو جولي منع بيري من إنه يشترك معاهم في بنى الجدار من غير ما يقوله عن السبب. وفي مرة من المرات بيخرج بيري مع جولي وبيطلعوا بره الجدار من خلال ممر سري، وبيتفاجئ بيري لما بيشوف إن أبوه اتحول لزومبي وإنه كمان كان بيهاجمهم، لكن جولي أنقذته بعد ما قتلت أبوه. وبيفهم من ذكريات بيري سبب خوفها منه، وبيرجع مرة تانية للمكان اللي سابها فيه جوه الطيارة وبيقرب منها وكان بيحاول يغطيها ببطانية وكانت بتبصله في استغراب. بعد كده بيشغل موسيقى عشان تهدى وما تخافش منه، وبيقعد على كرسي وبيبصلها وبيبتدي قلبه اللي كان مات من فترة طويلة يدق من جديد. تاني يوم الصبح بتصحى جولي وكانت جعانة
وبيخرج آر يدور على أكل عشانها وبيطلب منها تفضل في الطيارة، لكن بعد ما بيخرج بتستغل جولي الفرصة عشان تهرب من المكان، ولسوء حظها إن كان في مجموعة من الزومبي على أرض المطار وبتحاول إنها تستخبى منهم، لكن آر بيظهر من العدم وبتتخض لما بتشوفه وبيطلب منها تتظاهر بإنها زومبي وبيوريها إزاي، وبينقذها من الزومبي مرة تانية. وبمجرد ما بيرجعوا الطيارة بيقدم لها الأكل وإزازة مشروب، وكانت مستغربة من تصرفاته. بعد كده بتحاول تسأله عن اسمه، ولأنه ما كانش بيقدر ينطق غير حرف الآر بتقرر جولي إنها تسميه آر جولي، وبتطلب منه كمان إنه يسيبها تمشي، لكن آر اللي ابتدى يحبها بيختلق الأعذار والأسباب عشان تفضل معاه وما تمشيش، وبيقول لها إن المكان بره مش آمن وإنها لازم تستنى معاه كام يوم لحد ما ينساها الزومبي اللي بره. وكانت جولي مندهشة من آر عشان كان مختلف عن بقية الزومبي وبيقدر يتفاهم معاها. وفي الأيام اللي بعد كده بتقضي جولي وقتها كله مع آر وبيتعلم منها ازاي يسوق عربية وبتسمع الموسيقى اللي بيحبها. ولما بتنام جولي بياكل آر آخر جزء من دماغ بيري واللي كان لسه محتفظ بيه، ولأن الجزء اللي أكله ما كانش طازة بيشوف آر اللحظة اللي كان فيها بيري بيضرب النار عليه عشان ينقذ جولي منه. ولما بيشوف آر الذكرى دي بيتضايق من نفسه وكان بيحاول يتخلص من بقايا الدماغ اللي في بقه، وبيزعل من نفسه لأنه قتل الشخص اللي كانت جولي بتحبه. لكن لما بيبص وراه في الطيارة بيكتشف إن جولي مش في مكانها وإنها هربت على الرغم من إنه حذرها من الزومبي اللي موجودين برا. وفعلا بيهاجمها وكان بيحاول يعضها، لكن آر بيظهر فجأة عشان يضربه. بعد كده جولي بتقوله إنها غايبة بقالها فترة طويلة ولازم ترجع لبيتها. أما فبيغضب من آر عشان علاقته بجولي وبيطلب منه ياكلها، وبتتسبب الخناقة اللي بينهم في إنها تلفت انتباه الزومبي الشرير، وبيهرب آر وجولي من المكان، لكن الزومبي بيحاصرهم وبينقذهم بعد ما اتأكد إن صاحبه آر بيحب جولي الإنسانة، وبيركبوا معاه عشان يهربوا وبيروحوا للمكان اللي كان فيه أغلب الزومبي. وبيقول لهم آر إنه بيحب جولي، وبتتحرك مشاعر الزومبي وبتتغير طباعهم وبترجع قلوبهم عشان تشتغل من جديد، وبيساعدوهم على الهروب، وبيساعدهم الحب في إنهم يرجعوا بني آدمين مرة تانية. وبيقدر الزومبي الشرير في إنه يوصل لمكانهم مرة تانية وبيبدأ في حصارهم، وبيغضبوا منهم عشان بيساعدوا آر وجولي. وبيقرر الزومبي الشرير إنه يهاجم البشر، وبتهرب جولي وآر من المطار وبيوصلوا لبيتها القديم قبل انتشار الزومبي، وبيتصوروا سوا مع بعض. وبعدها بتروح جولي عشان تنام وبتطلب من آر إنه ينام جنبها عشان يحميها ويخلي باله منها. وبعد فترة كان في دورية بتمر عشان تفتش المكان، وبتشوف جولي أبوها من الشباك، وعلى الرغم من كده بتستخبى منه عشان ما يشوفهاش لأنها كانت قلقانة إنه يشوف آر ويقتله. بعد كده آر كان بيحاول يقول لها إنه هو اللي قتل بيري، ولما بتسمع كلامه بتحزن بشدة بعد ما بتعرف إنها بتحمي الشخص اللي قتل صاحبها بيري. والأول مرة من فترة طويلة بيجرب آر شعور إنه ينام وإنه يحلم مرة تانية، وبيشوف في حلمه جولي وبيري ونورا وبيقرب منهم، وبيسمع بيري بيقول إنه مش ممكن جولي تحبه لأنه زومبي ولأنه كمان قتل صاحبها. تاني يوم الصبح لما بيصحى من نومه بيكتشف إن جولي مشيت وسابته، وبيحزن آر بشدة وبيحس بالندم على اللي فات، وكانت دي أول مرة يحس فيها بمشاعر زي دي ويحس بالوحدة زيه زي أي إنسان. في الوقت اللي بتقرر فيه جولي إنها تنسى كل اللي حصل بينها وبين آر، وبترجع في النهاية وبتقابل أبوها اللي كان قلقان عليها وبياخدها في حضنه. أما آر الحزين فبيقابل صاحبه وبقية الزومبي اللي ابتدوا يتغيروا، وبيتكلم مع آر وبيقوله إن جولي بتعيش دلوقتي مع عيلتها والناس اللي شبهها وأكيد هي سعيدة بكده. وبيقوله كمان إنهم في الليلة اللي فاتت كانوا بيحلموا وإن دي أول مرة ليهم بعد ما تحولوا لزومبي. وبيقوله كمان إن في مشكلة كبيرة، وهي إن الزومبي الشرير أو البونيز قرروا الهجوم على المكان اللي بيعيش فيه البشر. وهنا آر بيحس إن جولي في خطر وبيقرر يحذرها، وبيطلب من إن يساعده هو وبقية الزومبي، وبيقول لهم إنهم لازم يبلغوا جولي بالخطر اللي بيقرب منها، وبيجمعوا كل مخلوقات الزومبي الطيبة عشان يساعدوا البشر في معركتهم ضد البونيز. ولما بيقربوا من السور اللي كان بيحمي البشر بيطلب آر من أصحابه إنهم يستنوا في الملعب، وبعدها بيروح لوحده للمدينة
وبيدور على الممر السري اللي شافه في ذكريات بيري قبل كده، وفعلا بيقدر يوصله عشان يدخل للمكان في الوقت اللي كانت فيه جولي بتتكلم مع نورا وبتحكي لها عن اللي حصل معاها وعن الزومبي اللي أنقذ حياتها. وبنشوف إن نورا كانت واخدة الموضوع بسخرية وما كانتش مصدقة أي كلمة من كلامها. بعد كده جولي بتخرج عشان تشم شوية هوا، وبتشوف آر قدامها وبتنزل بسرعة عشان تحضنه، وبتتفاجئ لما بتحس بإن جسمه دافي وإن ده كان معناه إن قلبه بدأ يدق وبيضخ الدم في عروقه. وبتاخده جولي جوه البيت عشان محدش يشوفه. أما نورا فكانت حيرانة في أمره وبتقرب منه وبتشمه، وده لأن الزومبي كان معروف بإن ريحته وحشة، وبتستغرب لأن آر كان مختلف. وبيتكلم آر وبيقول لجولي عن السبب اللي خلاه يقابلها، وبيحذرها من الزومبي الأشرار وبيقول لها إنهم قرروا يهاجموهم. ولما بتسمع جولي كلامه بتقرر إنها تقابله بأبوها، لكن الموضوع ما كانش سهل، وبتفكر إنها تغير في شكله هي ونورا عشان أبوها ما يكتشفش إنه زومبي. وبيبتدوا فعلا يغيروا في جلده، أو بمعنى أصح بيعملوا مكياج. وفي الوقت نفسه كان في عدد كبير من الزومبي الشرير بيقرب من المدينة اللي كان فيها البشر، وبيروح التلاتة جولي وآر ونورا عشان يقابلوا العقيد جريجو، وكان بيستعد للحرب بعد ما عرف بالهجوم اللي بيحضر له البونز. وبتحاول جولي إنها تكلمه وبتشرح لأبوها إن في أمل إن الزومبي يرجعوا بشر من جديد، لكن جريجو بيعتبر إن كلامها غباء وبيرفض تصديقه. وهنا آر بيكشف عن نفسه، ولما بيعرف العقيد جريجو إنه زومبي بيرفع مسدسه عشان يقتله، لكن نورا بتيجي من وراه وبترفع سلاحها عشان تهدده وبتطلب منه إنه ما يأذيش آر. وهنا العقيد جريجو بيطلب من آر إنه يخرج من المكان، وبيجري آر وجولي عشان يحذروا الزومبي اللي في الملعب بعد ما فشلت خطتهم. ولما بيوصلوا هناك بيستغربوا بعد ما بيشوفوا العدد الكبير من الزومبي واللي جمعهم صاحب آر، واللي بيقول لهم انهم جاهزين عشان يساعدوا البشر في حربهم. وبعد شوية بيوصل البونز وبيطلب آر من انه يستعد وانه يضحي بحياته لو لزم الامر. وبنشوف في البداية ان بيقدر يصد هجوم البونز، لكن لسوء الحظ بيهرب شوية منهم وبيطاردوا آر وجولي وبيتمكنوا منهم. وبيحاول آر انه يعمل كل اللي في وسعه عشان يحمي جولي، وبيدافع عنها بكل قوته وبيقدر يهزمهم. وفي الوقت نفسه بيوصل العقيد جريجو والجيش اللي معاه للملعب، وبيرتبكوا لما بيشوفوا مخلوقات الزومبي وكانت بتحارب بعضها، وبسرعة بيفهموا ان والزومبي اللي معاه بيساعدوهم في حربهم ضد الزومبي الشرير. اما العقيد جريجو فكان بيدور على بنته جولي، وبيعرف من خلال جهاز اللاسلكي ان جيشه كان بيحارب الزومبي الشرير بمساعدة واصحابه. في الوقت اللي كان فيه البونس بيحاصروا جوليا وآر وبيفقدوا الأمل تماما في إنهم ينجحوا في الهرب منهم. وهنا آر بيبص لجولي وبيقول لها إنه وعد إنه يحميها بحياته. وفي الوقت اللي كان فيه البونس بيهاجمهم بيحضن جولي وبينط بيها، وكان بيحاول يحميها من صدمة اصطدامهم بالأرض. وبتعيش جولي وبتفكر إن آر مات في حمام السباحة، وبتسحبه على وش المية عشان تكتشف إنه لسه عايش. وهنا بتحضنه وكانت سعيدة، وبتشوف إن ملامحه بتتغير وبيتغير لون عينيه. لكن فجأة بتدخل رصاصة في صدره، بنعرف إنها خرجت من مسدس العقيد جريجو، وكان واقف هو وجنوده حوالين حمام السباحة في الوقت اللي كانت بتحاول فيه جولي إنها تحمي آر من أبوها، وكان بينزف دم. وكان ده معناه إنه اتغير وإنه مش زومبي دلوقتي، وإنه أصبح بيتأثر بطلقات الرصاص وممكن يموت. ولما بيشوف العقيد جريجو اللي بيحصل بيصدق إن الزومبي عندهم فرصة تانية وإنهم ممكن يرجعوا بشر من جديد، وبيأمر جنوده إنهم ينزلوا أسلحتهم. وبتخرج بنته من حمام السباحة وبترمي نفسها في حضنه، وبيعيش آر. بعد كده بنشوف مخلوقات الزومبي وكانت بتحارب جنب البشر ضد البونز الشرير، وبينجحوا أخيرا في إنهم يهزموهم ويقضوا عليهم. وبيساعد البشر مخلوقات الزومبي عشان يرجعوا بشر من جديد. أما بنشوفه وهو بيكمل في حياته الجديدة، ومع مرور الوقت بيتحول الزومبي البشر. وبنشوف النهاية آر بعد ما أصبح إنسان من جديد وكان بيعيش مع جولي، وبيتم هدم السور اللي كان بيعزل بين البشر والزومبي. وهنا بينتهي الفيلم. كان معاكم الملخصات محمد إبراهيم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة. سلام.